تصور وين فلوس الشعب اللي قاعدة ملوحه والناس تقاسي. وعليكم السلام، لاباس عايشك الحمد لله عايشك. اش هي الحالة هذه في هذا سيد الرئيس. نعم. هذا عملنا فيه appel d'offres. appel d'offres شنو؟ علاش كان 60؟ 60 خاطر سيد الرئيس. علاش كان الوضع معنا في السنوات السبعية؟ الجاهزيه سيد الرئيس تاع الاسطول قبل. لا موجودة، وكانت الامكانيات، المهم تتوفر الارادة. لا يكفي من الاتفاقيات هذه اللي ما عندها حتى معنى وتقعد سنوات والناس تقاسي في كل يوم تقاسي. بالنسبة لشركة نقل تونس مثلا عندها صفقة نتاع 100 عندها في برنامج. شوف تو الاجراءات السيد الوزير، كي نقصد لهذا ما نجمش نبروا بالاجراءات.